الفيلم بيفتح على تيدي دانييلز واقف في الحمام الصغير بتاع المركب، ماسك المراية ووشه باين على الإرهاق. بيحاول يلم نفسه ويغسل وشه ويحط شوية مية على رقبته عشان يخفف الدوخة. شكله كده مش متعود على البحر خالص. يخرج تيدي من الحمام ويمشي ناحية سطح المركب. أول ما يطلع يلاقي الضباب مغطي المكان والبحر هايج شوية. هناك بيقابل شريكه الجديد تشاك اللي لسه متعرفين على بعض. تشاك من أول كلمة بيبان عليه إن هو شخص ودود وعايز يكسر الجليد اللي ما بينهم. تشاك يلاحظ إن تيدي تعبان فبيهزر معاه وبيقول له شكلك مش ماشي مع البحر. تيدي يعترف فعلا انه تعبان ومعدته اتقلبت اول ما ركب المركب. تشاك يستغرب ويقول له ازاي واحد زيك راجل حرب قديم بيتعب من شويه بحر. ساعتها تيدي يقول له جمله كده معناها ان الحرب علمته حاجات كتير بس عمرها ما غيرت حقيقته، وان البحر عمره ما قدر يتقبله. الجو بين الاتنين من البدايه فيه مساحه غموض، كأن تيدي مش بيحب يحكي كتير عن نفسه. الحوار بينهم قصير بس بيوضح ان تيدي جاي وهو شايل هم ووراه قصه تقيله مش عايز يفتحها. المركب بيوصل لجزيرة شاتر ايلاند. المشهد كله متصور بطريقة تديك احساس ان المكان ده مش جزيرة عادية. الصخور العالية، السور الشائك، الابراج اللي فيها حرس مسلحين، الجو والمكان كلهم مش مريحين. تيدي وتشاك بينزلوا من المركب بيستقبلهم مجموعة من الحرس. اول حاجة ملفتة ان الحراسة مش مجرد عادية، ده شبه عسكرية، اسلحة تقيلة وعيونهم بتراقب كل حاجة في المكان، كأن كل سجين هنا ممكن ينفجر في اي لحظة. الحراس يوقفوا الاتنين ويطلبوا منهم يسلموا اسلحتهم. تيدي يطلع مسدسه ويسلمه، لكن الحارس اللي قدامه ياخد وقت اطول من لازم في فحصه، كأنه بيختبره او بيستفزه. تيدي من نظراته مبين عليه متضايق، مش عاجبه اللي بيحصل معاه، خصوصا انه مارشال اتحادي. شاك من الناحيه التانية يتعامل مع الموقف بخفه دم ويحاول يهدي الجو. بعد كده يركبوا عربيه جيب ومعاهم حراسه مشدده. الطريق جوه الجزيره باين عليه مقسوم، في مناطق عاديه فيها مباني صغيره وفي مناطق محاطه بالاسلاك والابراج. شاك يسال تيدي عن رايه، فيرد تيدي بجمله معناها ان المكان كله شكله مصمم اكتر للحبس مش للعلاج. المشهد كله بيخلص وهم قربوا يوصلوا للبوابه الرئيسيه للمستشفى العقليه، والجو متوتر من اول لحظه دخلوا فيها الجزيره. العربيه الجيب بتقف قدام المبنى الرئيسي للمستشفى. المبنى ضخم، طراز قديم وجدرانه سميكه، كانها قصر مخيف اكتر من مستشفى. البوابه الحديد تفتح ببطء، تزود احساس ان اللي يدخل مش سهل يخرج. تيدي وتشاك ينزلوا ويتجهوا لجوه. في الطريق يلاحظوا ان الجنود واقفين في صفوف والحراسه مش طبيعيه. شاك يهمس لتيدي بحاجه معناها ان المكان ده اشبه بسجن مش مستشفى. تيدي يهز راسه كانه موافق لكن مش عايز يبين ده صريحه. جوه المبنى يستقبلهم الدكتور كولي مدير المستشفى، راجل في الخمسينات تقريبا، انيق وصوته هادي وواثق. بيمد ايده وبيسلم عليهم ويبتسم لهم ابتسامه محسوبه مش ابتسامه طبيعيه. من اول ثانيه باين ان هو مش راجل سهل. تيدي بيبدا يساله عن الممرضه الهاربه ريتشل سولاندو. الدكتور يجاوب بهدوء شديد ويقول له انها خطيره جدا، قتلت اولادها لكنها في نفس الوقت عايشه في وهم انها لسه ست عاديه، ست متجوزه وعايشه حياه هاديه وطبيعيه. تشاك يستغرب ويفتح عينه من الصدمه، لكن تيدي بيفضل مركز وبيسمع بيقول ايه. الدكتور بيشرح ليهم ان المستشفى مقسومه 3 اقسام، جناح ايه للرجاله، جناح بي للستات، وجناح سي وده الاخطر ما بينهم كله مجرمين ومرضى نفسيين. المستشفى عزلاه بعيدا عن باقي الاجنحه كلها. تيدي بيلقط المعلومه بسرعه وبيحس ان جناح سي ده وراه سر. الدكتور كولي يكمل كلامه ويأكد ان المستشفى بتعتمد على طريقه علاج حديثه مش مجرد حبس، لكن من نبرته باين كانه بيقول الكلام كعرض رسمي مش كحقيقه. واضح ان تيدي مش مقتنع باللي بيتقال وحاسس ان اللي شافه مش مجرد علاج مرضى نفسيين. بعد ما خلصوا مقابلتهم مع دكتور كولي، تيدي وتشاك ياخدوا اذن يدخلوا اوضه المريضه اللي هربت. الاوضه شكلها مرتب جدا على عكس المتوقع، السرير متوضب، الشباك مقفول كويس وكل حاجه مكانها. تشاك بيهمس ان الاوضه مش باين عليها انها اوضه حد هرب، لكن تيدي يبدا يدقق اكتر. يبص حوالين السرير يلاقي الملايه متعلقه من ناحيه كأن في حد بيحاول يسيب اشاره. يمشي ناحيه الكومودينو وبيشوف ورقه صغيره مستخبيه، يمسكها ويفتحها وبيلاقي مكتوب عليها جمله غامضه: القانون رقم 4 مين هو 67. تيدي بيقف ويتأمل الورقة، شكله بيتحرك بين الشكوك والتفكير. شاك بيسأله ايه ده؟ تيدي يرد انه مش متأكد بس دي مش مجرد ورقة عادية. الجملة دي معناها ان في حاجة ناقصة او حد زيادة في المعادلة. الاتنين بيخرجوا من الأوضة وتيدي في دماغه علامات استفهام اكتر من الأول، يحس ان ريتشل مهربتش كده وخلاص وان الموضوع كله ورا سر اكبر. بعد ما لقوا الورقة الغامضة، تيدي وتشاك يقرروا يعملوا مقابلات سريعة مع الموظفين والممرضات اللي كانوا في الوردية وقت ما ريتشل اختفت. المكان اللي بيقابلوا فيه الممرضات شكله كئيب وإضاءة ضعيفة، والجو كله كان غير مريح سواء للممرضات أو سواء للي بيحققوا. يقعدوا مع أول ممرضة بيسألوها أسئلة عادية جدا: آخر مرة شفت ريتشل إمتى؟ كانت بتعمل إيه؟ ردها جاف وتقول لهم أنا ما تعرفش حاجة. تيدي يحس إنها مش بتقول كل حاجة وبينقلوا على الممرضة التانية. تيدي يحاول يضغط عليها أكتر وبيسألها لو ريتشل كانت مضطربة أو قالت حاجة غريبة. الممرضة ترد بطريقة باردة كأنها حافظة الكلام، كانت هادية ومفيش أي علامات غير طبيعية. الكلام شكله رسمي جدا مش طبيعي. تشاك بيلاحظ إن كلهم بيردوا بنفس الأسلوب، فيقول لتيدي في سره إن واضح إن مفيش حد فيهم عايز يساعد. تيدي بيوافقوا في الكلام وبيفكر بينه وبين نفسه
اللي بيحصل ده أشبه بمسرحية متوضبة. في الآخر بيسألوا عن الدكتور اللي كان مسؤول عن ريتشل وقتها، واكتشفوا إن الدكتور مش موجود، مسافر في أجازة. توقيت غريب جدا ويخلي تيدي يشك إن في حاجة متغطي عليها. المشهد ده بيخلص وتيدي بيبقى متأكد إن في حاجة مش طبيعية. كل الناس بترد بطريقة محفوظة، وكل ما يسأل أكتر يلاقي جدار مسدود. بعد ما خلصوا مع الموظفين، تيدي وتشاك يدخلوا يعملوا معاملات مع شوية مرضى، يمكن يلاقوا خيط يوصلهم لريتشل. الجو في العنبر مرعب جدا. المرضى قاعدين في أوض شبه الزنازين، بعضهم ساكت وبعضهم بيبص بنظرات غريبة. تيدي بيحاول يسأل كم واحد أسئلة بسيطة عن اللي شافوه أو سمعوه في اليوم اللي ريتشل اختفت فيه. معظم الإجابات ملهاش معنى، ناس بتضحك فجأة، ناس بتبص للسقف، وناس تانية بترد بكلام مش مترابط. لكن في لحظة واحدة من المريضات تتصرف بطريقة غير متوقعة، تبص لتيدي بعينين فيها خوف وتمسك قلم وفجأة تكتب كلمة بسرعة في نوتة قدامها، وبعدها تديله النوتة وترجع تسكت كأنها ما عملتش أي حاجة. تيدي بيبص يلاقيها كاتبة كلمة واحدة بس: اهرب. تيدي بيرفع عينه ويبص لها ويلاقيها رجعت لوضعها الطبيعي كأنها ما قالتش ولا عملت أي حاجة. تشاك بيلاحظ إن تيدي اتوتر ويسأله في وشه إيه اللي حصل، لكن تيدي يخبي الموضوع ويقول له مفيش حاجة. المشهد كله بيعكس إن في ناس جوه المستشفى مدركة إن في لعبة كبيرة ماشية، لكنهم خايفين يتكلموا. تيدي يطلع من المقابلات دي وهو شايل في دماغه قلق أكبر من الأول. بعد يوم طويل من التحقيقات، تيدي يروح الأوضة اللي خصصوها له في المستشفى عشان يبات فيها. الليل بينزل وصوت المطر والرياح يخلي الجو كله دقيق ومرعب أكتر. وبعدها تيدي بيروح في النوم، وهنا تبدأ الكوابيس. يلاقي نفسه واقف في شقة قديمة، النور خافت وكل حاجة حوالينه مكسورة أو محروقة. فجأة تظهر دولوريس مراته، لابسة فستان خفيف ومبتسمة ابتسامة حزينة. تيدي بيندهش وبيمشي ناحيتها بسرعة. في الحلم بيبقى واضح قد ايه هو مشتاق لها. هي بتمد ايديها وتلمس وشه بحنان وتقول له كلام يطمنه ويحذره في نفس الوقت. المعنى ان لسه في سر جوه الجزيرة وانه لازم يكمل عشان يعرف الحقيقة. لكن في نفس الوقت لمحت له عن اندرو، الشخص اللي بيطارده تيدي من سنين والمسؤول عن موت مراته. وهي بتكلمه ويحصل مشهد غريب، جزء من جسمها بيبدأ يدوب زي الرماد كأنها مش حقيقية، مجرد وهم. وهي بتبص له وتقول له ان ريتشل لسه في الجزيرة، كأنها عايزة تديله خيط جديد يمشي وراه. تيدي بيصحى مفزوع من الكابوس، غرقان عرق، وصوت المطر والبرق حوالينه يخلي الحلم يسيطر عليه حتى بعد ما فاق. الصبح تيدي وتشاك يروحوا يقابلوا واحد من المرضى الخطيرين، راجل قاعد في أوضة أشبه بالزنزانة، وشه فيه جروح قديمة ونظراته حادة. من أول ما يشوف تيدي بيبص له كأنه عارفه من زمان. تيدي بيبدأ يسأله أسئلة عن ريتشل، شافها أو سمع عنها أي حاجة. المريض يرد بطريقة غامضة، يقول كلام عن إن المستشفى مش مكان للعلاج زي ما بيقولوا، وإنهم بيجربوا على العقول هنا. تشاك يفتكر إن الراجل بيهزي، لكن تيدي يركز معاه جدا. المريض بيكمل كلامه وبيوصف المستشفى كأنها معمل كبير بيستخدموا فيه المرضى كفئران تجارب. بعدها بيتكلم عن المنارة اللي في آخر الجزيرة، ويقول إنها مش مجرد منارة عادية، فيها سر كبير، ويمكن هي المركز اللي بيتم فيه كل التجارب. الحرس اللي واقفين بيتوتروا وبيحاولوا ينهوا الجلسة بسرعة، لكن تيدي يلاحظ إن المريض رغم جنونه الظاهر كلامه مترابط وفي منطق، يسيب عند تيدي إحساس إن المنارة هي الهدف الحقيقي اللي لازم يوصل له. المشهد بيخلص وتيدي واقف سرحان وعقله بيغلي من الأسئلة. واللي نشوف الجو بيتغير فجأة، السحاب بيتجمع والرياح تعلى والبحر بيهيج، الجزيرة كلها تدخل في عاصفة ضخمة، المطر ينزل بغزارة لدرجة إن الحرس يضطروا يزودوا التأمين حوالين المباني. تيدي وتشاك بيتحركوا في المستشفى وهم شايفين الفوضى اللي بتحصل. الكهرباء بتفصل من وقت للتاني، والإضاءة تبقى خافتة، وأصوات الرياح تخبط في الشبابيك وتخلي كل حاجة شكلها مرعب أكتر. والعاصفة بتسبب مشاكل كبيرة، منها إن الأبواب بتتكسر من شدة الرياح، والجنود مش قادرين يسيطروا على الوضع، وفي مرضى بيتحركوا بحرية أكتر من الطبيعي. تيدي بيبص لتشاك ويقول له إن دي فرصتهم يشوفوا أماكن عمرهم ما كانوا هيقدروا يدخلوها لو الوضع طبيعي. تشاك بيتردد شوية لكنه في الآخر بيوافق. الاتنين بيبدأوا يخططوا يدخلوا الجناح سي، المكان اللي اتقال لهم إنه مخصص لأخطر المجرمين. الجو حوالين الجناح مرعب، مبنى قديم جدا مظلم، والباب الحديد حتى شكله يخوف. والمشهد بيخلص وإحساس الخطر بيعلى جدا، واضح إن اللي جوه الجناح ده مش حاجة عادية. تيدي وتشاك بيدخلوا جوه الجناح سي، والجو جوه أشبه بجحيم حقيقي. الممرات ضيقة جدا، الإضاءة ضعيفة، والجدران كلها حجر قديم ورطب. أصوات المرضى المجرمين جوه الزنزانة بتعمل خليط بين الصريخ والضحك الجنوني. الحراس بيفتحوا لهم الطريق بالعافية، وتيدي لاحظ إن بعض الزنازين مفتوحة بسبب العاصفة اللي كسرت الأبواب. المجرمين اللي جوه عينهم مليانة كره ورغبة في العنف، كأن أي لحظة ممكن يهجموا. وسط الجولة تيدي بيقابل واحد من أخطر السجناء، وشه باين عليه علامات الجنون، بس في نفس الوقت بيكلمه بهدوء غريب. الراجل بيبتسم وهو
وهو بيبص لتيدي ويقول له جملة معناها انت فاكر نفسك جاي تحقق، انت اللي متراقب. الكلام ده بيخلي تيدي يجمد في مكانه. تشاك يبص له بقلق لكن تيدي بيكمل وبيسأله عن ريتشل. السجين يضحك ضحكة مجنونة ويقول له ريتشل ما هربتش، ريتشل مستخبية. جملة تخلي الجو مرعب اكتر وكان في حاجة متدبرة جوه المستشفى. تيدي بيخرج من الزنزانة دي وهو متوتر اكتر من الاول وحاسس ان دخوله للجناح ده فتح باب مش عارف يقفله. جوه الجناح تيدي يدخل زنزانة ضلمة يلاقي فيها راجل شكله مرهق جدا، لحيته طويلة وعينيه حمرا من قلة النوم. ده جورج نايس، واحد من السجناء اللي كان ليه سمعة كبيرة. أول ما تيدي بيدخل جورج بيضحك ضحكة عصبية ويقول له أنا عارفك، أنت المارشل جاي تفتش في أسرار مش هتقدر تشيلها. تيدي بيقعد جنبه وبيحاول يفهم منه أكتر. جورج بيبدأ يتكلم بطريقة غريبة لكن كلامه مليان إشارات. بيقول له إن المستشفى دي مش للعلاج لكن للتجارب. بيأكد إن هما بيستخدموا المرضى كفئران يجربوا عليهم أدوية ويسيطروا على عقولهم. يحذر تيدي تحديدا من المنارة ويقول له إن ده المكان اللي بيتعمل فيه كل التجارب الحقيقية. تيدي بيسأله لو عنده دليل لكن جورج بيضحك ويقول له الدليل جوه دماغك بس مش هتعرف تمسكه. قبل ما الجلسة تكمل الحراس بيدخلوا وينهوا المقابلة. تشاك يبان عليه مرتبك ومش فاهم الراجل بيتكلم عن ايه لكن تيدي يفضل مركز وحاسس ان في حاجة ورا الكلام ده فعلا. المشهد بيخلص والشكوك عند تيدي بتتضاعف. المنارة بقت هدف اساسي. بعد مقابلة جورج تيدي بيرجع اوضته متوتر جدا، بينام غصب عنه والكوابيس تهاجمه من جديد لكن المرة دي اوضح واشهد. يلاقي نفسه ماشي في معسكر نازي من ايام الحرب، جثث مرمية في كل مكان وجنود المان مقتولين. تيدي شايل سلاح وماشي وسط المشهد وهو باين عليه الرعب. فجأة يشوف راجل متجمد من البرد ميت بس عينيه مفتوحة كأنه لسه بيراقبه. المشهد بيتغير تاني ويلاقي نفسه بيته القديم. مراته دولوريس بتظهر له بس المرة دي مش بنفس الهدوء الحلم الأول. وشها مليان ألم وحزن وصوتها تقيل وهي بتقول له أنت كان لازم تنقذني، أندرو هو السبب. دولوريس تبدأ تتحول قدامه، هدومها مبلولة بالمية، دموعها بتنزل وبعدين جسمها كله بينهار ويتحول لرماد بين ايديه. تيدي يصرخ ويحاول يمسكها لكنها بتختفي. الحلم يتحول لمشهد مرعب اكتر، يشوف اطفال غرقانين، ميه ماليه الارض وصوت مراته بيصرخ في دماغه كأن ضميره بيحاول يفكره بحاجه مدفونه. تيدي يفوق مفزوع عرقان وظهره كله ميه، بيبص حواليه يلاقي نفسه لوحده في الاوضه لكن الاحساس بالذنب والخوف مسيطر عليه اكتر من الاول. تيدي بيقرر يواجه الدكتور كولي باللي سمعه من جورج. يدخل عليه المكتب وهو مليان غضب وشك وبيقول له بشكل مباشر انا قابلت واحد من المسجونين وهو اكد لي انكم بتعملوا تجارب على المرضى وبتلعبوا في عقول الناس. المناره مش مجرد مبنى، ده المعمل الحقيقي. كولي بيرد عليه بيقول له انت بتسمع كلام مختلين عقليين وبتاخده كانه حقيقه. المناره مجرد منشاه للصيانه، مفيش حاجه من اللي بتتخيلها. تيدي بيضغط عليه اكتر ويقول له انه عارف ان هما بيجربوا ادويه سيطره على العقول وبيقول له ان انتوا مش بتعالجوا الناس، انتوا بتعذبوهم. كل بيرد عليه بيقول له انت بتتخيل كتير يا مارشال وده خطير. الجو في المكتب بيبقى مشحون جدا، كولي مش بتهز وتيدي مش مقتنع باي كلمه، في عينيه تحدي وكانه بيقول له انا هكشفكم مهما حصل. تيدي بيخرج من المكتب وهو مقتنع اكتر ان مناره هي الحل وانه لازم يدخلها مهما كانت العواقب. بعدها تيدي بيقف مع تشاك وبيكلمه بعصبيه، المناره هي المفتاح، كل حاجه مستخبيه هناك. بعدها تشاك بيقول له دي عليها حراسه جامده ومفيش اي فرصه نخشها بسهوله لكن تيدي بيرد باصرار لازم اجرب حتى لو هموت وانا بحاول. وبعديها بينزلوا ناحيه الشط والموج عالي جدا. تيدي بيبص على المناره اللي واقفه قدامه في النص زي الشبح وكل برق بينور السما بيخليها تبان اوضح وكانها بتناديه. طريق صعب جدا والريح كانت هتوقعهم كذا مره بس تيدي مش بيرجع، بيقرر ينزل لوحده ويقول لتشاك يستناه. تشاك بيبص له بقلق كبير لكن تيدي مصر وبينزل منحدر صخري خطير والموج بيغرقه لحد ما يوصل لفتحه صغيره في الصخور. يدخل جوه ويلاقي نفسه في كهف مظلم. هناك بيلاقي المفاجاه، ست قاعده لوحدها شكلها مرهق ومبهدل. تيدي بيشوفها وبيتجمد في مكانه، هي دكتورة ريتشل الحقيقية اللي المفروض هربت. تيدي بيدخل الكهف بحذر ماسك ولاعته وبيحاول ينور المكان. فجأة الست بتبصله بتقوله بصوت ضعيف انت المارشال صح؟ كنت مستنياك. هنا الصدمة، دي ريتشل الحقيقية. تيدي بيبتدي يقرب منها بذهول ويقول لها انت ازاي وصلتي هنا؟ كلهم بيقولوا انك رجعتي للمستشفى. ريتشل بتبتسم ابتسامة حزينة وترد ده جزء من لعبتهم، بيخلوا الناس تختفي ويقولوا رجعت كأنها ما هربتش من البداية. انا كنت دكتورة هنا قبل ما ابقى سجينة، حاولت اوقف اللي بيعملوه ولما اعترضت قلبوني لمريضة. تيدي بيتجمد ومبيبقى مش قادر يصدق، بيسألها بيعملوا ايه بالظبط. ريتشل بتقول له المنارة هناك بيعملوا تجارب على المخ، بياخدوا الناس هناك وبيمسكوا
يمسحوا ذكرياتهم، يزرعوا جواهم هويات جديدة. اللي يرفض بيختفي للأبد. الأدوية اللي بياخدوها هنا مش للعلاج، دي للتحكم. تيدي بيربط الكلام اللي سمعه من جورج بكلامها ويحس إن كل شكوكه صح. ريتشل بتبصله وبتقوله خد بالك لو عرضتهم هتبقى زيي، يقولوا عليك مجنون ويحبسوك لحد ما تصدقهم. بعدها صوت الموج بيعلى وتيدي بيعرف إنه مش هيقدر يفضل هنا وقت طويل، وبيسيبها وهو متلخبط أكتر من الأول. وقبل ما يمشي ريتشل بتبصله بتقوله جملة أخيرة: لو دخلت المنارة مش هتخرج زي ما دخلت. بعد ما يخرج تيدي من الكهف يفضل ماشي في المطر والرياح، دماغه مشغولة بكلام ريتشل. هو دلوقتي مقتنع 100% إن كل حاجة حواليه مؤامرة، وإن المنارة هي المكان اللي لازم يواجهه مهما حصل. يوصل لتشاكي اللي كان مستنيه وبيبدأ يحكي له كل اللي شافه. قابلت ريتشل الحقيقية، قالت ان هما بيجربوا على العقول، وان اي حد بيعترف بيتحول لمريض او بيختفي. تشاك بيسمعه بس باين عليه مش مصدق قوي او مش عايز يصدق، وبيرد عليه ممكن تكون مجرد مريضة هربت مش اكتر. لكن تيدي يرفض ده ويقول له كلامها زي كلام جورج بالظبط، لازم نخش المنارة. مع شروق الشمس تيدي بيبص على المنارة من بعيد محاطة بحراسة مشددة، يقرر ان هو يدخلها حتى لو اضطر يقتل اي حد في طريقه. بالليل بيسرق سلاح من واحد من الحراس بعد ما يوقعه بحركة مفاجئة، وياخد الطريق ناحية المنارة وسط الضلمة. عينيه مليانة إصرار. تيدي أخيرا بيوصل للمنارة وبيخش جوه، وبيمشي بحذر ماسك المسدس اللي أخده، وعينيه بتمسح المكان كأنه في ساحة حرب. تيدي بيفتح أبواب الأوض واحد ورا التاني، بيشوف أوضة فاضية وأجهزة طبية وأدوات غريبة. كل خطوة بتأكد له إنه داخل عش دبابير، لحد ما بيوصل أوضة كبيرة في آخر الممر. الباب بيتفتح بيلاقي الدكتور كولي قاعد مستنيه، هادي جدا، لابس بدلة شيك وقاعد كأنه كان متوقع اللحظة دي. تيدي بيوجه المسدس ناحيته وبيقول له: انت المسؤول عن كل ده، تلعب في عقول الناس وتقول عليهم مجانين. كولي يفضل ثابت ولا أي خوف باين عليه، وبعدها بيقول له: مارشال، مفيش أي مؤامرات، انت اللي لازم تواجه الحقيقة. احنا هنا مش بنجرب على المرضى، احنا بنعالجك انت. الكلام بينزل على تيدي زي الصاعقة، يبص له بذهول ويصرخ: ايه الهبل ده؟ انا مارشال مش مريض. كل يقف ويبدأ يقرب خطوة بخطوة، يقول له بهدوء وبيقول له: اسمك الحقيقي أندرو، انت مش هنا بتحقق، انت المريض، واللي بتدور عليه من البداية هو انت نفسك. تيدي بيتجمد مكانه، عينيه بتتهز من الصدمة وصوت دقات قلبه بيعلى جامد. المسدس بيرتعش في ايده وهو مش قادر يصدق اللي بيسمعه. الدكتور كولي بيقعد مع تيدي او اندرو ويفتح معاه ملفات مليانة صور وتقارير، بيبدأ يحكي له القصة الحقيقية. اسمه الحقيقي أندرو ليدس مش تيدي، وهو ضابط سابق في الجيش لكن حياته انهارت بعد الحرب. اتجوز دولاريس وكانوا عايشين في بيت منعزل على البحيرة. كولي بيكمل ويقول له: مراتك كانت بتعاني من مرض عالي شديد، انت كنت شايف علامات لكن اخترت تتجاهل كل العلامات دي. تيدي بيصرخ: كذاب، هي اتقتلت. لكن كولي يكمل بهدوء ويقول له: في يوم مأساوي دولاريس غرقت اولادكم الثلاثة في البحيرة، ولما رجعت انت البيت لقيتهم ميتين وهي واقفة على الشط، ساعتها انت قتلتها بايدك. تيدي بيبتدي يشوف المشهد قدام عينه، جثث ولاده على وش المية، مراته واقفة على الشط مبتسمة ابتسامة حزينة وهو ماسكها وبيبكي، وبعدين يضربها بالنار. الصدمة دي بتخليه يقع على الأرض، المسدس بيقع من إيده، بيبدأ ينهار ويصرخ: لا مش حقيقي، انا مش اندرو. كل بيقعد جنبه ويقول له: انت عايش في وهم بقالك سنتين، احنا سمحنا لك تعيش الدور ده انك محقق عشان يمكن ترجع للواقع بنفسك. تشاك بيدخل في اللحظة دي بس مش تشاك، هو في الحقيقة الدكتور شين. دكتور اندرو المعالج بيبصله بحزن يقول له: انا معاك من الاول، كنت بجرب اساعدك تواجه الحقيقة. بعد ما سمع الحقيقة كاملة اندرو بينهار وبيبص حواليه مشوش، ودموعه بتنزل وهو مش قادر يصدق انه كان عايش في كذبة صنعها بنفسه. الدكتور بيقول له بكل هدوء: احنا جربنا معاك كل الطرق، ودي كانت اخر محاولة اننا نسمح لك تعيش الوهم كتحقيق لعلك ترجع لوعيك. اندرو بيفضل ساكت شوية وبعدين يبدأ يتكلم بصوت ضعيف: انا اندرو، قتلت مراتي بعد ما غرقت ولادي. الاعتراف بيطلع منه بصعوبة لكنه كان بيفرغ جبل كان محبوس جواه. الدكتور بيبص للطاقم الطبي ويهز راسه بمعنى ان الخطة نجحت، لكن لسه في خطوة أخيرة. هل أندرو يفضل واعي بالحقيقة ولا يهرب تاني للوهم؟ اليوم اللي بعديه أندرو بيرجع تاني للشخصية تيدي، يقعد مع دكتور شين بره على السلم، يتكلم معاه بهدوء ويقول له جملة غامضة جدا: يا ترى ايه اللي أحسن، أعيش كوحش ولا أموت كإنسان صالح؟ شين يبص له وهو مصدوم، فاهم إن أندرو اختار بإرادته يهرب للوهم تاني عشان مش قادر يتحمل الحقيقة. الحراس بيقربوا منه عشان ياخدوه للعملية النهائية في المنارة اللي هي بترمز للوبتومي، جراحة تمسح شخصيته للأبد، وهو بيمشي معاهم بكل هدوء كأنه مستسلم. المشهد الأخير بيسيبك محتار، هل هو فعلا انهار ورجع للوهم ولا اختار بإرادته ينهي معاناته عشان مش قادر يعيش بذنب قتل مراته وضياع أولاده؟ الفيلم بينتهي على الغموض ده. وده كان تلخيص فيلم شاتر ايلاند، ويا ريت الفيلم لو عجبكم تعملوا لايك وكومنت وسبسكرايب.